بنصح البنت يلي عمرها 14 و13 تضل عم تدرس، يعني ما تفكر أبدا إنه بدها تتجوز، خليها تعيش حياتها. البنت لازم تعيش حياتها بهيك عمر، وأبدا ما تفكر بالزواج إلا لو بال20 وفوق، لأن الطفولة أهم. يعني أنا هلأ بتمنى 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 إنه أرجع إنه ألعب.